أزول، سلام، شالوم، oui تفضل خويا. السلام عليكم، شطاري فيك. انا ما نعرفوا شالوم، نعرفوا لا السلام عليكم. لا جينا راه اب تروح تعطي، اب تروح تعطي، اب تروح تعطي، اب كي دير دولة وطلع عندي. انت صحراوي، اب تروح تعطي، اب تروح دير دولة وارجع عند امي، اب تروح تعطي. انت ما عندكش دولة، جاي تمنيك عند امي. انا تقول لي انا صحراوي، انت الدولة نتاعك انت عايش في الصحراء كي الفانك، جاي تمنيك بيا كي السلحو. راه تلعب على راك. هي واش من انت déjà ما عندك حتى لغة تتكلم بها؟ واش من لغة تتكلم بها؟ لغة امي. واش تهضر؟ هذا تندوب قال معاك صحراوي، كاني حزقت انا. ماسينيسا ويوغرطا، ماسينيسا ويوغرطا جدودي، OK. وهل انا وين راه كوكو ولا الشعب الجزائري من ماسينيسا ويوغرطا؟ اذا انت عندك المملكة تاع 12 قرن ولا 30 مليون قرن من هنا، اعطيني اليوم المغرب. انا اليوم المغرب نحوس، اليوم ما نحوسش انا عليه، على الدولة المرابطيه والمارينيه، ونحوس على الموريين، ونرجع لك انا هي الادريسيين، ونرجع لك من هنا ونقول لك ونحن المغاربة صنعنا، وهذوك يقولوا نحن الجزائريين صنعنا. كل واحد يفتخر بالتاريخ نتاعو وقاعد ما عندناش. واحد يقول انت ما عندكش تاريخ، هذاك يقول انت ما عندكش تاريخ، واحد يقول انت كنت خاين، انت ما درتش الثورة، هذاك يقول درت الثورة. هذه ما عندك راح توصل بها. الحاضر نتاعك اليوم والمستقبل نتاعك اللي يعيشك اليوم. كي تنوض الصباح تلقى الحاضر، ما تلقاش الماضي. الماضي قادر تهزو تقراه، تفتخر، تقرا طريقه واحدة اخرى، معليش، بصح ماهوش تحسوا انك عايش في الماضي فقط، ماهوش عايش في الماضي. نجي انا جزائري نبقى غير في الشهداء والجهاد وانا الثورة وانا درت وانا درت، ونولي امازيغي، نكون انا امازيغي من هنا وندافع نقول انا يوغرطه يوغرطه. انا non، انا كي نقرا من هنا من اجل نجيب التاريخ هذاك باش ننمي به بلادي، ماشي باش نعاير به المغربي ولا نعاير به التونسي. انا كي نجيب التاريخ النوميدي ماشي نعاير به المغربي الموري ولا نعاير به القرطاجي التونسي، لا، نجيب التاريخ النوميدي نشوف المساوئ والمحاسن فيه، نقول واش غلط ماسين مسنسن، واش ما غلطش مسنسن، واش غلط سيفاقس، واش ما غلطش سيفاقس، واش غلط يوغرطه، واش ما غلطش يوغرطه، ونصلح الامور تاع جدادي باش نبني بها بلادي. اذا كان هذا نتكلم عن التاريخ، وكذلك ماشي نعاير به المغربي نقولوا انا جدي كان وانا جدي كان، ولا الجيل المغربي انا جدي كان ولا اعطيني انت اليوم. ليس الفتى من يقول كان ابي، انما الفتى من يقول ها انا ذا. فهمتني ولا لا؟ لا، كاين واحد الامور عيتوا تبنيو بها بلادكم، عيتوا تخموا في مصلحة بلادكم قد قد قاعدين عايشين في الماضي. فلات اليوم المصلحة نتاع بلادي والمصلحة نتاع خويا اللي بقى فيا، يعني بقى فيا انت كمغربي تنوض الصباح يبقى في خوه المغربي. خم خم خم، موش انك تشبع خويا المغربي تبدا تصفق وتحبس الناس. شكون اللي فز المغرب؟ شكون هما اليوم هاد الناس اللي هرطقوا؟ شكون الناس اللي في اوروبا؟ المغاربة اللي في اوروبا، المغاربة اللي في اوروبا واش يديروا؟ واحد عايش في l'Amérique، واحد عايش في la Belgique، واحد عايش في الالمان، واحد عايش في الخليج، واحد عايش ما نعرف وين، لاباس به، ويكذب على المغربي مسكين هذاك اللي ما لقاش وين يخدم، اللي ما لقاش واش ياكل، اللي ما لقاش واش يلبس صباط. والجزائري هذاك اللي عايش في امريكا وعايش في اوروبا وعايش في دبي وعايش ما نعرف وين، ويكذب على الجزائري ويقول له ها هو كيما. علاه تكذبوا على الناس؟ لازم تهضروا شوية على واحد الحقوق اللي باش تبني بها بلادك، لازم تهضر شوية، لازم. للاسف ليست لدينا معارضة حتى في المغرب والجزائر اللي تبني البلاد. هذا هو المشكل، ما عندناش معارضة اللي تحمر الوجه في المغرب ولا الجزائر من اجل مصلحة البلاد، من اجل مصلحة البلاد. عندنا معارضة هي كارثة اكثر من الانظمة نتاعنا، كارثة اكثر من الانظمة نتاعنا. لا، انا نزير النظام المغربي ونزير النظام الجزائري في حاله نزيد نفيقوا. نقول انا النظام المغربي ارواح خلينا من طبيع اسرائيل في مصلحة البلادي، ونجي ندير التنوير كمؤثر مغربي، ندير تنوير امام مصلحتي في اسرائيل لخويا المغربي الاخر، ونخمم ندخلوا في امور اخرى. نقولوا ارواح ارواح خويا المغربي، شحال تدي انت الاستاذ؟ شحال تدي انت الاخر من هنا؟ شحال تدي؟ non، انا كيف حبيت نقري امام تلميذ نعطيه دروس مليحة وانا الشهرية نتاعي ما تكفينيش مليح، انا في المؤسسة التربوية ما تكفينيش مليح، هنا نخرج نقول oui زيد لي في الشهرية نتاعي، oui زيد لي الاخر من هنا. انا مانيش مؤسسة اقتصادية، انا مؤسسة عموميه. الاقتصاد المؤسسات الاقتصادية، المؤسسات الاقتصادية هي اللي تجيب دراهم، المداخل تجيب. oui زيد لي في الشهرية. انا مانيش انسان منتج اقتصادي، انا انسان منتج عمومي. انا ربيت مانيش المدرسة لا غالب. كذلك في الجزائر نوض وتكلم وهضر وقول انا نحب كيما هكا ونحب كيما. هذو هما الامور اللي تكلموا عليهم، ماشي غزة والتعاطف وانا خرجت خير من الجزائري وانا خير من الجزائري، وهذاك يقول انا خير من المغربي وانا خرجت خير من المغربي. واذا خرج المغربي يقولوا ما تخرجوش يضحكوا علينا الجزائريين، ما تريكلاميش، ما تقولش باللي عندنا الفقر في المغرب يضحكوا علينا الجزائريين. الجزائري يقول له المغربي يقول له ما اللي يقولوا ما تخرجوش اللي يضحكوا علينا المغاربة، وما يضحكوا علينا المغاربة. واش بيكم من هنا؟ راكم تفضحوا فينا. خلي دهنا في دقيقنا، خلي دهنا في دقيقنا. ادخلوك ادخل سوق راسك. واش تدخل سوق راسك في الامور اللي ضد بلادك؟ انا مثلا مغربي كي يدخل لي في الجزائر وحاب يجي يقول لي انتم علاه طبعتوا مثلا مع حاجة، نقول له non، فيها مصلحة لبلادي الجزائر، انت ما عندك ما دخلك خويا. يقول لي انتم كفار، نقول له انا كافر. نعم انا كافر، واش دخلك؟ انا نشوف الطرق الدينيه، ما تكلمنيش خويا. سمعت؟ الطرق الدينية ما تكلمنيش بهم. انا نحب نبني، العزيز خويا، بلادي بالطرق البراغماتيه، ماشي بالطرق الدينية ولا طرق الشعارات ولا طرق الكذب. كذلك المغربي تطبعت مع من؟ ايه، ما تدخلنيش مصلحة بلادي. اسرائيل ما تدخلك العزيز خويا، انها عدو من عدوه من عدوه من عدوه من عدوه. فيها مصلحة البلاد اللي تدخلني في العداوة نتاعك؟ فيها مصلحه؟ هل درت معايا انت اتحاد حتى باش نجيب لك انا عدو؟ تجي تلومني تقول لي انا جبت لي عدو اسرائيل. هو اولا ليس عدوك، هو الجزائري، واسرائيل تقول لي انا جبت عدو. انت عدوي اصلا وتجي تلومني تقول لي جبت العدو لهنايا. انت عدوي، تحب تقسم بلادي وتجي تقول لي تجيب اسرائيل. انت مريض، انت مريض، انت هبلت. كي دير معايا الاخوه، لو كان درت معايا الاخوة وبنيت المصلحة نتاعك خويا الجزائري ولا النظام الجزائري، ما رحت عند واحد نقعد معاه، شفت الحاجة اللي يستفاد منها الاخر من اللي راح يديها فاليزات. خليني ندي من عندك انا الجزائري فاليزه، وانت تدي من عندي فاليزه، وانت تدي زوج فاليزات وانا ندي زوج فاليزات، انت تدي ثلاثة وندي ثلاثه، والتونسي مني، وعندنا جغرافيا تقعر. ولكن لا، مشكلكم، لا، مشكلكم عبارة عن هجالات. شمال افريقيا هي الهجاله، الهجاله هذيك، المراة هذيك الهجاله اللي يجي يركب فوقها مسكينه، اللي يجي مسكينه يجي يقول لك هاي راح تزوج. شتا هذيك اللي تقول لك زوجوني زوجوني؟ صرا لنا كيما هكاك، انا راح نتزوج، تديني كوكو، عجبتك تديني، اسفيان عجبتك تديني، احمد عجبتك تديني. وهما ينيكوا فيها كل، ينيكوا فيها كل واحد ما حب يديها. هكاك حنايا، حنا ينيكوا فينا. هذا هو الواقع اللي المر اللي لازم تعرفوه شويه، والحقيقة نتاعكم تجرد من الافكار هذيك نتاع الشعارات. خمم على روحك، خمم على روحك، لازم مليح، كون مليح، اقرا مليح، لازم تكون عندك سيارة مليح. لو حبيت نشوف خويا، انا تمنيت نشوف الفرنسي اللي في الجزائر وفي المغرب، تمنيت نشوف الاسباني هو اللي حاجة عندنا. ما حنا عندنا موقوذين.